السلام عليكم حباب ديالي، كنتمنى تكونوا بخير. مرحبا بكم في اول فيديو في لاشين ديالي. كنتمنى تدعموني باللايكات وتابوناو وما تنساوش تفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد ديالي. كنتمنى نكون خفيفه على قلبكم. ودابا غندوز لاول وصفه كنصحكم تجربوها لانها كتجي جديده. عندنا في المقادير 3 البيضات، كاس ديال الزيت، كاس ديال سنيده، كاس ديال الكوك، معلقه ديال الخل، 2 كيسان ديال السميد، خبزه ديال الملحه، ياغورت ديال الفاني، 2 فانيات، 2 خمارات، عصير ديال نص حامضه. كناخذوا 3 البيضات، كنزيدو قبصه ديال الملحه، كنضربو مزيان، كنزيدو كاس ديال السنيده، وبالنسبه للعبار ديال الكيزان انا كنعبر بالكاس ديال الياغورت. كنزيدو كاس ديال الزيت، كنزيدو الياغورت ديال الفاني، كنزيدو 2 الفانيات، كنزيدو الكاس ديال الكوك، كنزيدو 2 كيسان ديال السميد، كنزيدو معلقه ديال الخل، انا كنفضل نديرها في الاخير. كنزيدو عصير ديال نص حامضه، وفي الاخر كنزيدو الخمارات. في هذا الوقت كنكونوا شعلنا الفران وخليناه سخون، لان البسبوسه ما كتاخذش بزاف ديال الوقت. دابا غنوجدو المول ديالنا، غندهنوه بالزبده،
وغنزيدو عليه سميد. ودابا غندخلو الفران. دابا غندوزو للسيرو. انا خليت لكم المقادير. من بعد ما كيوجد كنسقيو البسبوسه ديالنا اللي خرجنا من الفران وكنزينوها باللوز مرمش. بالنسبه للوز مرمش البنات راك عارفين الطريقه، كنسلقوه وكنسخوه وكنحمروه وكنهرمشوه شويه وكنعاودو نحمروه شويه. وبصحة وراحة، وكنتمنى الوصفة تكون عجبتكم، وما تنساوش تابوناو ولايكات وتفعلوا الجرس باش ديما الجديد ديالي يوصلكم. وإلا درت شي اخطاء ولا شي حاجه كنتمنى تسامحوني، لان اول فيديو ديالي اول بدايه ديالي، كنتمنى تشجعوني باش نعطيكم الاحسن ان شاء الله. مع السلامه.